أيام المدارس أول ما بتخلص أجري بسرعة أعملها أكتر حاجة منقذة بالذات أيام الدراسة. هنقول بسم الله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. وتعالوا نشوف الطريقة بسرعة. أي فراخ حباها أو أي تقطيعة انت حباها، وراك، صدور، أي كمية فراخ انت حباها. تعالى أقولك ازاي ما تسودش منك لو قعدت شهر كامل أو شهرين كمان ما تسودش مستحيل. طبعا هنجيب الفراخ نغسلها كويس جدا، وبعد كده نحطها في مصفى تصفي المية تماما. معانا على كل فرخة بصلاية صغيرة. معانا كمان على كل فرخة، يعني انا هقولك كده التوابل على قد الفرخة الواحدة بس. معانا معلقتين زبادي على كل فرخة، كمان معانا معلقة من الملح، معلقة كبيرة هرمية كده من الصلصة المعلبة، كمان معايا 4 معالق زيت، 4 معالق خل، كمان معلقة كبيرة من دبس الرمان، وكمان معانا معلقة كبيرة من الصويا صوص. وطبعا دول لو مش متوفرين عندك ممكن نستغنى عنهم، بس بجد بيدونا طعم حلو جدا للفراخ. كمان معانا معلقة من العسل الاسود، معلقة صغيرة من العسل الاسود. وتتبيلة الفراخ يعني بهارات حلوة يعني برافو. جبت بقى منها بس الفلفل الاسود فعجبني جدا جدا، قلت لا لازم بقى اجيب بقية البهارات بتاعتها. نزلت بقى جبت بقية كل البهارات، وطبعا قلت بقى اجيب بهارات فراخ كمان. تعالوا بقى اقول لكم انا حطيت كميه قد ايه، لان هي الربع معلقه منها بمقام معلقه من البهارات اللي احنا بنستخدمها. حطيت بقى معلقه صغيره من الكزبره الناشفه، الثوم البودر، البصل البودر، البابريكا والفلفل الاسود. وكمان بقى معانا تتبيله الدجاج الشرقي دي من برافا، فحلوه قوي قلت لازم اجربها، وطلعت بصراحه خطيره جدا. مديلها طعم حلو جدا ومن غير بقى مكسبات طعم ولا لون. يعني البهارات كده ما بتديش لون كده وتعلم في الاكل او تعلم في الفراخ. طبعا بقى الفراخ بتاعتنا غسلاها كويس جدا، وضروري واهم حاجة في تتبيلة الفراخ ان الفراخ تكون مغسولة كويس جدا ومتصفية تماما تماما من المية. يعني اسيبها كده في المصفى حوالي ساعة لحد ما تصفي المية، واحس ان هي نشفت كده والجلد بتاعها نشف خالص من المية، يبقى اضيف بقى عليها التتبيلة كده، ابقى واثقة ان الفراخ هتشرب التتبيلة كويس جدا. وده بقى اساس ان احنا الفراخ بتاعتنا ما تسودش معانا، ان احنا نصفي المية تماما قبل ما نحط عليها التتبيلة او قبل ما ندخلها الفريزر اصلا. فمستحيل العظم يسود معاكي طالما انت غسلاها كويس جدا مصفياها تماما من الميه. بعد كده بقى احط عليها التتبيله وفي اطباق وفي الفريزر وطلعها ساعه الاستخدام، وشويها او سويها بالطريقه اللي انت تحبيها، في الصينيه، في الفرن، على الفحم. جربوها تعجبكم. صحتين والف هنا. المصفى حوالي ساعه لحد ما تصفي الميه، واحس ان هي نشفت كده والجلد بتاعها نشف خالص من الميه، يبقى اضيف بقى عليها التتبيله كده، ابقى واثقه ان الفراخ هتشرب التتبيله كويس جدا. وده بقى اساس ان احنا الفراخ بتاعتنا ما تسودش معانا، ان احنا نصفي الميه تماما قبل ما نحط عليها التتبيله او قبل ما ندخلها الفريزر اصلا. فمستحيل العظم يسود معاكي طالما انت غسلاها كويس جدا مصفياها تماما من الميه. بعد كده بقى احط عليها التتبيله وفي اطباق وفي الفريزر وطلعها ساعه الاستخدام، وشويها او سويها بالطريقه اللي انت تحبيها، في الصينيه، في الفرن، على الفحم. جربوها تعجبكم. صحتين والف هنا.